لك صديق. الحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفك؟ تمام؟ ايش اخبارك؟ الحمد لله كويس. الحمد لله. وينك روح هناك؟ قرص مية شغل. من سمية؟ ايوه والله مشكلة هنا كله تراب يا اخي. شوف والله يا الله كريم كله معلوم الله. شوف هذا كله تراب. ايوه معلوم. الحين غرز السيارة بعدين يسوي. الله كريم ما مشكلة. الله كريم ان شاء الله. شوف طريق كيف؟ ايوه نظام. ايوه مرة. شوف هنا كله صحراء. هنا الجبل. صحراء كله صحراء ما في مويه. ايوه ما في اي شيء. الحين في حار مرة زيادة. ممكن 45. ايوه صح ولا لا؟ صح. الحين في شغل هناك؟ ايوه الله اكبر. هذا الموت. الحمد لله موت النعمة. الله يعطيك العافية. الشيخ أصغر. الشيخ أصغر موجود معك. بنغلاديش. ढाका. ढाका. شوف هذا الشجر كله تمر ما شاء الله. في تمر الحين موجود. تاريخ كيف تاريخ. شوف يا رب يا رب ساتر يا رب. الحين في حرارة 45 وزيادة. وإن إيتي أنا شغل الحين هناك. الله كريم إن شاء الله. سوي خدمة نفراتك سعودي. هنا شغل فيها كبير. إيش اسم هذا صحراء؟ قرصمية. ايوه قرصمية عند الرنية. محافظة الرنية. يا رب يا الله خير. يا الله خير. نمشي شوي عشان ما في غرض سيارة. بعد المشكلة هنا ما يجي سيارة ولا شيء ولا شعب ولا بقلين أي شيء ما يجي. يا رب ساتر. نفرات فين؟ لسه ما يصل. سيارة فين؟ حقي سيارة صغير ما في. الشغل هذا بير. في مشكلة بير ومضخة خربان. هسه أنا فكيته. الحين نركب إن شاء الله. بعدين يجي موية هنا قريات كثيرة. يا رب. وينك هذا؟ من هنا لازم روس سرعة. ما في روس سرعة بعدين سيارة خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب ساتر. يا الله خير. شوف هذا قرار. بعدين في مشكلة غير السيارة. بس هنا شوية مشكلة. يا الله خير. يا الله خير. يا الله خير. يا الله يا الله يا الله. وقف يا أخي وقف. شغل هنا كبير. اليوم ركب هنا مضخة. مع السلامة.